قلت لكم صفيه جاوت تهضر معنا في الصباحه. صباح الخير صفيه. صباح النور زميلتي امينه. صافا كي مليحه؟ لاباس الحمد لله. هذاك شحال ما زرتيناش في البلاطو صفيه؟ وي كنت بوكو بلوس في التيران، لكن اليوم راني هنا معكم. صباح الخير كامل المشاهدين اللي راهم يتبعوا فينا هاد الصبيحه. كما قلت لك زميلتي امينه، كل اسبوع نختاروا مواضيع اللي يهتموا بالطفوله والامومه. واليوم كما رانا في الشتاء كثير من الاطفال خاصه الطفل الرضيع يعانيوا من الحمى. يعني ما كاينش ديزولي هذا الصباح واش قلت بالك حنا كي نحاول نلبسوا ما حنا الكبار صافيه عندنا هذا المشكل. اكيد اكيد هذا هو. يعني حنا نكونوا لو شو لو فخوا، نكونوا بالك في ان اندروا فيه شوفاج وبعد نخرجوا برا ما نديروش حسابنا. هاد خاصه الطفل يكون يعني الي بلو سونسيبل اكثر منا. سي بور صح بينا اليوم يعني نختصوا هاد الفقره تاعنا اللي الحمى عند الاطفال، خاصه عند الطفل الرضيع اللي هي ماهيش مرض لكن يقدر يكون مؤشر لمرض ما. حنشوفوا كامل الاسباب تاعها وقتاش لازم نتقلقوا ولازم استشاره الطبيب. كل هذا الشيء مع الضيفه تاعنا دكتور رزيق فتحيه مختصه في طب الاطفال. صباح الخير مرحبا بك معنا. ميرسي. صباح الخير عليكم. شكرا على الاستضافه. الله يسلمك. مرحبا بك دكتور. الوغ دكتور قبل ما نهضروا على الاسباب كي وقتاش نقدروا نقولوا واش معناتها الحمى ولا ارتفاع درجه الحراره عند الطفل؟ الحمى هي باش نعرفوا مليح، الحمى ماشي هي المرض، هي عرض مؤشر على مرض ما. كاين بزاف امراض اللي يقدروا يتسببوا لنا في الحمى. هي سي ميكانيزم دو ديفونس داكور. دونك هي آلية دفاع تاع الجسم ضد ميكروب معين او فيروس، يقدر يكون بكتيريا. دونك سي سا لا فيèvre en général. Il faut bien comprendre بلي ماشي هي المرض. الحمى سي عرض مؤشر تاع في الجسم داك الطفل كاين مرض ما. وقتاش دكتور نقدروا نقولوا انه هذا الطفل يعني يعاني من ارتفاع درجه الحراره؟ وشنو هي النطاق المعتاد اللي كي يفوتوا نقولوا هذا الطفل ارتفعت عنده حمى؟ il faut savoir بلي لا تمبيراتور تاع الطفل، لا تمبيراتور كوربوريل طبيعيه elle est entre 36 et 37 et demi. Voilà. Donc au-delà de 38 للفوق من داك الساعه نهضروا على الحمى. داكور. هذه هي الحمى سي 38 فما فوق. يعني سي ال ديباس 38 هنا نقدروا نقولوا الطفل مصاب بالحمى. اكزاكتومون. وطرق يعني قياس الحمى مختلفه. يعني نشوفوا اون مامون بالك تحط لي لافغ تاعها على جبهه لونفون تاعها، كاين اللي هكذا باليد، كل وحده كاين. يعني دوكا الحمد لله كاين يعني كل انواع الاجهزه باش نقيسوا الحمى. شنو هي الطريقه الصحيحه والمثلى اللي تعطينا درجه الحراره الصحيحه عند الطفل؟ شوفي هي كاين اولا كاين اعراض حكايه عند الطفل اللي يخلي لا مامون تشك باللي هذا الطفل عنده الحمى. داكور. هذا الشيء اللي ينبهها باش تروح جوستومون با بروند لو تيرمومتر وتقيس الحمى. مثلا طفل الا شافته تعبان، نقص في اللعب، نقص في الماكله، فاتيغي ان بو، ما نقص دابيتود لي بيان فوالا اكزاكتومون، نقص الحركه ايتو. دونك من داك الساعه ça va la pousser. Parfois c'est vrai que نحسوا بلي طفله وسخون، نمسوا بور سامبلومون تحت لا ماما يدها على لو فرون ولا على لا جو، ولا تحسوا بلي سخون، سواء كي تجي تقبلوا تفيق بلي راه سخون. دونك من داك الساعه ça va pousser la maman باش جوستومون تقيس الحمى عند هذا الطفل. كاين بزاف طرق لقياس الحمى. داكور. وهذا ça dépend de l'âge aussi. Par exemple chez l'enfant de moins de 2 ans الطريقه الاحسن هي prendre la température rectale, c'est-à-dire من فتحة الشرج. D'accord. Un thermomètre électronique qui existe دركاتيك. Voilà, tout à fait. Donc تقيس الحمى لازم يكون فيه معايير هذاك الترمومتر بيان سور، يكون فليكسيبل، لو بو تاعو يكون فليكسيبل باش ما يجرحش الطفل. راك تعرف الطفل يبوج دونك سي با ايفيدون دو لو غاردي هكاك ايموبيل. فوالا. دونك يكون هذاك il faut toujours aussi lubrifier, c'est-à-dire نديروا له شويه فازلين، نديروا له شويه زيت هكا باش ما نوجعوش داك الطفل. و toujours avant 2 ans de préférence c'est prendre la température rectale, c'est la plus fiable. هي اللي تاع صح تعطينا un chiffre اللي exact tout à fait. Donc voilà. Chez l'enfant de plus de 2 ans عندنا بزاف طرق. احنا على كل حال on préfère toujours la température rectale. D'accord. Parce que c'est la plus fiable وتمدنا la vraie température interne، ماشي هذيك اللي نمسوها جوست من سي الحمى. يعني درجة الحرارة من الداخلية تاع صح la vraie température. Donc mais il y a d'autres méthodes. Parfois on peut plus de 2 ans on peut la prendre en axillaire تحت الإبط. D'accord. هذيك لازم نزيدوا لها 0.5 0.7 على خاطر
الجو ياثر على درجه الحراره الخارجيه تاعنا، صافي حينقصها شويه، حنا لازم نزيدوا نقدروا ناخذوها. كاين اللي ياخذوها في الاذن. وي هذاك سي ان ترمومتر بارتيكولير، داكور. لو ترمومتر اوريكولار وي وحده، داكور. هذاك سي ان اباري وحده، دونك كون مي دون لوغي. هذيك بون الي با تري كونسيي باس ديجا اون جينيرال لي زونفون يبوج، لازم تكون هي اون فاس لو تامبون، تكون لازم بلاسيو لو ترمومتر جوست اون فاس طبله الاذن باش تاع صح تكون لا تمبيراتور فيابل. لكن حطيناه الطفل بوجا ولا فوالا اكزاكتومون. وميم هذيك لازم نزيدوا لها باس سي با اون تمبيراتور سنترال، ماشي درجه الحراره كيما لا ريكتال. وفي الفم في الفم وي الي با ايفيدونت عند الطفل باسكو يفو لا غاردي ان بون مومون، ويفو سو لا لونغ، لازم تحت اللسان فوالا. والطفل امبوسيبل غارديه هكاك يفا بوجي يفا دونك فوالا. يعني من الطريقه تاع قياس الحمى عندها يعني مهمه جدا باش نعرفوا يعني درجه الحراره الصحيحه عند الطفل. اكزاكتومون الي تري تري امبورطونت. ولا التمبيراتور ريكتال ال ريست لا ميور. والاسباب تاع الحمى تقعد مختلفه. اكزاكتومون بيان سور. اسباب الحمى في غالب الاحيان هي تكون سواء فيروسات سواء بكتيريات، ما تكون حاجه انفكسيوز، صديق ميكروب معين هو اللي يدنا هذيك الحمى. باغ اكزومبل لي رين تو سكي رينوفارنجيت، لي زوتيت، عندنا بزاف الاسباب. عندنا باغ اكزومبل التهاب القصبات الهوائيه، عندنا مثلا يكون عندنا التهاب في الرئتين باغ اكزومبل لي بنوموني، فوالا عندنا لي انفكسيون اورينير. ومن بعدها كاين امراض اللي تنتج، يعني كما قلنا الحراره بحد ذاتها ماهيش مرض، لكن تقدر تكون تشير الى مرض ما. وكثير من يعني من امراض اللي يدل عليها درجه الحراره سي دي ريسك اللي يقدر يعني يديهم لونفون. الحمى كي تكون عند في غالب الاحيان هي ما تكونش غراف، داكور. سي ان سيمبتوم تري تري فريكون دايور، الحمد لله كالي با توجور غراف، داكور. مي بارفوا يا دي سين دو غرافيتي اللي ينبهوا لا ماما وتم يخلوها صديق تستشير طبيب وتتقلق وتاخذ دي ميزور رابيد. باغ اكزومبل عند لو جون نوريسون كيكون قل من 3 شهور، هذاك من لابد استشاره الطبيب، على خاطر يقدروا يكونوا دي مالادي غراف اي كون ريسك دو باسي ا كوتي. باغ اكزومبل كي يكون الطفل سومنولون، صديق نعسان، يرياجي با، ولا او كونترير تري اجيتي ويكون دي بلور هكا انسيسون. باغ اكزومبل بارمي لي سين دو غرافيتي كيكون مسحوبه بزروقيه، صديق اللون تاعو يتبدل، ولا او كونترير يكون تري تري بال، فوالا يبكي بزاف، لي بالي لي غرانشو. هذا كاع سي دي سين وين الحمى اللي تدوم اكثر من 72 اور، اكثر من 72 ساعه. من داك الساعه يفو الواحد كمان يفو سانكيتي، يفو سبوزي دي كيسيون كاس كيل يا ديغيير سيت فيبر. وهنايا اللي لازم استشاره الطبيب. اكزاكتومون. كاين باغ اكزومبل الحمى اللي تكون دومبلي غراف باغ لو شيفر، زعما الحمى اللي ال ديباس 40، الحمى اللي بارفوا سا ديباس ميم 41 دوغري، هذيك اسمها ليبرتيرمي مالين، ساتير سي توليش حمى عاديه هذيك تاع ديما، تولي حمى اللي فيها خطوره على الطفل وعلى لو برونوستيك فيتال ديالو، باسكو تقدر ميم تخلف دي كومبليكاسيون اكزاكتومون، تاثر على خلايا المخ ايتو. من داك الساعه سي بور سا الحمى كيما نقولوا إلا كانت فوق 40 لازم استشارة الطبيب. يعني الحمى كما قلتي دكتور تقدر تكون يعني حاجة سامبل يقدر يعيشها الطفل، لكن إذا ما رحناش عند الطبيب ولا ما درناش إسعافات أولية تخلينا نخفضوا من هذه درجة الحرارة، تقدر يعني بو افوار دي كومبليكاسيون. جوستومون دكتور شنو هما لي كومبليكاسيون؟ كاين اللي يهضروا ميم على التشنجات اللي يصراو من الحمى. شوفي التشنجات اون بو با دير سي دي كومبليكاسيون اون الميم، التشنجات هما ناتج يا اون بريديسبوزيسيون عند الطفل. كاين طفل عنده استعداد هكا ما نقولولوش وراثي 100%، ولكن استعداد في التركيبه ديالو باش يدير بوغ بارفوا ميم اون بيتيت فيير ان 38 ان 38 يعمل له تشنج. سي سكون ابل ان فرونسي سي لي كونفولسيون. من داك سي دي زونفون كي سون بريديسبوزي ا فير لي كونفولسيون، ما نخافوهمش بزاف. صح لازم كونسلت، لازم ندوه الاستعجالات في اغلب الاحيان باش جوستومون نحبسوا هذوك لي كونفولسيون. مي صدق تبدات الدراسات مع الوقت ايتو فاق بلي هذوك لي كونفولسيون elles sont sans grande conséquences, c'est-à-dire elles sont pas vraiment graves. Il faut les arrêter وخلاص، il faut pas les laisser durer longtemps حتى وين ياثروا على خلايا المخ. داكور. احنا ما بقالناش بزاف وقت، لكن دكتور بيان سور نهضروا على العلاج تاع الحمى، خاصه الاسعافات الاوليه. يعني اون مامون اللي تشوف فينا دوكا بالك وليدها ولا بنتها عنده حمى، وشنو هما يعني الاسعافات الاوليه اللي تقوم بها قبل ما تديه عند الطبيب؟ لا ماما كونت elle constate الحمى، c'est-à-dire شافت بلي وليدها عنده الحمى، تم يا دي ميزور فيزيك ا برون، c'est-à-dire يا دي ميزور هكا في متناول الجميع، بسيطه يعني سلوكات اكزاكتومون. اولا ديجا نحي الطفل
نحي له شويه الحوايج، نخليه بان لانج ليجي ان بودي ولا داكور، نخفض درجه حراره الجو. ما الا كانت اون شامبر سور شوفي ولا نو نقص الشوفاج جايغ ان بو لا شامبر داكور. فوالا سادير فوالا سي سا سي دي ميزور سامبل اي تو. نعطي له يشرب الماء مليح يساهم انه يحبط درجه الحراره. فوالا دونك تو سا سي دي ميزور في متناول الجميع. لا مامون ما تبانيكيش، او كونترير تمتم تنقص له ديك الحويجات، الايغ لا شامبر، وكاين اللي يديروا دي كومبريس تاع الماء. وي ال سون وي ولا تحطوه كاريمون دوش له بماء تياد. فوالا لي با ماتنون يسون خلاص زمان صح تمتم يرفدوا يحطوا في الباسينه تاع الماء بارد. نو دركا هادوما نو كونترير il faut pas faire baisser oui il faut pas faire baisser la température rapidement. D'accord. il faut pas oublier aussi الحمى عندها منافع. تقلل من تكاثر البكتيريا، هي اللي ستيمول السيستم ايمونيتير جهاز المناعه تاع الطفل باش ينتج لي زونتيكور يحارب ضد الفيروس. داكور دونك il faut pas la faire baisser. On commence à c'est-à-dire au début c'est les mesures physiques, on commence à vraiment se dire oui c'est sérieux et tout à partir de 38.3 38.5 نقولوا لا دوكا لازم بالك ادويه ميم. داكور au début c'est juste les mesures physiques voilà lui donner à boire. Parlons de ادويه، كاين اللي بالك كان بابا يروح يجري عند الصيدليه بلا وصفه يعني طبيه يشري نيمبورت كال ميديكامون. هذا الشيء يقدر ياثر على يعني على الطفل ويقدر يكون عنده حساسيه. بيان سور يا دي ميديكامون اللي نخلوا تصرف الوالدين يا با دو بروبليم كونترير سي بيان دو لي افوار ا لا ميزون كيما لو باراسيتامول. D'accord. En cas de fièvre, c'est le premier médicament. Il n'a pas beaucoup d'effets secondaires. Il a une bonne, c'est-à-dire عنده فعالية مليحة على الحمى. Voilà. Donc voilà الحمى إلا شفناها باللي ما حبطتش مالغري درنا الكمادات تاع الماء بارد مالغري تو ما حبطتش لا اون مي دو باراسيتامول. فوالا كاين ادويه واحد اخرين اللي انتشر بزاف الاستعمال تاعهم مي توجور برودونس كيما لي زونتي انفلاماتوار كيما لي بوبروفين وكامل. On les utilise pas هكا كبار qu'il faut toujours استشارة الطبيب voilà parce qu'ils ont beaucoup de contre-indications, beaucoup d'effets secondaires. Voilà. Mais sinon le paracétamol الاولياء لا عندهم libre c'est-à-dire au contraire c'est bien d'avoir un thermomètre à la maison et une poche de glace هكا c'est-à-dire pour باش justement نخفضوا درجة الحرارة. والباراسيتامول في الدار et toujours un thermomètre وين تروح لماما تديه معاها. فوالا يعطيك الصحة. et traiter la cause aussi. Voilà, juste traiter la cause وماشي معناتها كي نسمعوا حمى معناتها les antibiotiques. Ça c'est un message que je veux passer parce qu'en général نروحوا نشرو دواء في الفارماسيا عطيني antibiotique اللي عند حمى. En général c'est viral et ça nécessite pas. داكور ميرسي بوكو دكتور، يعطيك الصحه على كل هذه المعلومات القيمه وعلى كل النصائح اللي جيسبر ثاني كامل لي مامون اللي راهم يشوفوا فينا استفادوا من كل هذه المعلومات اللي لازم كل واحد فينا يعرفهم. ميرسي اونكور اون فوا. ميرسي امينه. ميرسي صفيه. برك نسقسيك بكري كانوا يحطوا يديروا الخل تان ابارامون الخل يديروه في الماء ولا باش يدا بكري اسكو يفيد ولا لا ما على باليش. يديروا لي شوسات تاع صح سي بيان لي ميثود غرومير هذوما لي شوسات يديروا كم والله غير ما جامي سمعتها راني تعلمت حاجه يديروا الخل يقول لك تمتم يحبط ما بين الشوسات يشمخوهم بقاشر يشمخوهم بالخل ويلبسوهم للطفل بارفوا ميم دو الكول كاين اللي ميم يدهن الطفل بالالكول. شوفي نو même si ça fait baisser la température c'est la température de l'extérieur mais الداخل تبقى طالعه ça va nous fausser d'accord يؤدي لا ماما شغل il va la dérouter. دونك يا بوغ تعاود يعني ما كانش ما يعطيناش وي باسكو يحبس ينقص دو ليكستيريور il faut pas aussi الخل سي كحول سي de l'alcool ولا بو elle absorbe donc tout ça c'est pas très conseillé. مي بالك صفيه باسكو حنا ملي يشاهدوا فينا الناس اللي راهم خارج في المدن الداخليه بالك ما كانش قدامهم صيدليات ما كانش ما يتوفرولهمش هاد المواد سما سبورتون نسقسي على الخل باسكو لا بليبار اللي يكونوا يسكنوا في القرى ولا جوغ يتيليزيو هاد الحاجه حاجه سامبل الحاجه اللي تكون عندك في الدار. شوفي ما نقولوش بلي سون تري دونجرو اباني ولا نحوهم كاع يتيك ولا نو مي توجور ايتيل سادير الواحد ماشي قال خلاص انا درت الخل وننسى داك الطفل نو يفو توجور سادير نعاود نقيس هذيك لا تمبيراتور. انا باغ اكزومبل كي ندير اون ميزور معينه توجور نعاود نقيس اون اور اون دمي اور نعاود نقيس المراقبه. قالوا لي المزهر بكري كانوا يعمروني المزهر وي انا المزهر يعني تجربه يعني جربتها صح تمد نتيجه. شوفي المزهر ما يضرش المزهر سي ان برودوي كمان نشربوه ميم دايوغ سي با ما يضرش مي انا الخل اللي شويه خلاص ما يديروا المزهر خطيكم الخل ديروا المزهر عن تجربه الخل ومام دكتور مام الكبار لازم نصحوهم كيما صافيه ما يشوفش لي
زونتيبيوتيك ويدوب بالحمى باسكو جينيرالمون يروحوا كيما صافيه المره اللي فاتت كانت مرة حاجات غير لي زونتيبيوتيك وما حاجه عند الطبيب وهبطت الحمى باسكو شوفي سابو شوفي الاستعمال هذا انارشيك سادير العشوائي لي زونتيبيوتيك راهو يدير بزاف بوكو دو ديغا اون سو رون با كونت سور لو شو ما نفيقوش سور لو شو ما نفيقوش مي راهو يدير سورتو الطفل سي ان اتر لوتوميديكاسيون صح حنا بزاف باسكو نهار نسحقوا نهار تاع صح يكون ميكروب صحيح ونسحقوا الانتيبيوتيك باش يفيد نو ما يفيدش باسكو اون لا بري هكاك صح افورس دو بروند دي زونتيبيوتيك واللي ما يفيدش فيه الكور تاعنا خلاص ما كاش كيما العسل انا العسل اللي براني مشينا امينه تتفاصل الحمد لله اللي رجعتينا بخير وعلى خير صافيه بيان دائما نشوفوك معنا في البلاطو شكرا على اليوم الموضوع كان هام وهام جدا خصوصا الحمى الموسميه اللي هي دائما يعانوا منها اولادنا خصوصا في هذه الفتره كما راهو البرد كما سبق قالتكم صافيه ما تضلوش تنحوا تردوا اللبسوا ندفوا ولادنا هكا باش نحافظوا عليهم شكرا لك دكتور على حضورك معنا في التصبيحه كانت معنا فقره في فقره امومه ونقول لكم يعطيكم الصحه مازلنا متواصلين معكم مشاهدينا نروحوا الى فاصل غنائي ومازلنا مكملين في فقرتنا توصل لها التصبيحه